مغربي او لا. كاين واحد الصحفي مصري، هذا معروف ومشهور ومعروف، اللي الاسم ديالو محمد ناصر. هاد محمد ناصر، اي واحد يكتب في الانترنت محمد ناصر غيطلع عليه. هاد محمد ناصر خرج في واحد اللقاء تلفزي وفجر شي حوايج اللي حنا كمغاربه عارفينهم، وحتى الجزائريين العقلاء عارفينهم اللي شنو هما. قال لك محمد ناصر قال بانه 8 من عفوا محمد ناصر قال بانه 8 من كل 10 ديال الجزائريين كيكرهوا، تلقاهم كيكرهوا المغربيه. لا تقدر 10 تقدر تحيد منهم واحد ولا جوج اللي تلقاهم ما مسوقينش او ما على بالهمش بالمغرب، ياك؟ وهذا التصريح هذا هو اللي شعل السوشيال ميديا.